انا هسيبكم انتوا تقولوا لي ايه ده في الكومنتات. يلا بينا اهو، يلا بينا بقى ندخلوا في الجد. ايه ده، هو انت كل ده ما دخلش في الجد؟ اللي هيحصل دلوقتي هو ده الجد. تعالى عدها بالابيض تاني، نرميه كده. اديني فوكس يا ريس، خش زوم ان. حته الزبده الجميله. هنعمله فول بالايه بقى يا جماعه؟ بصوا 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 بده. مين ده؟ حد يعرف ده يكتب لي في الكومنتات ايه ده قبل ما اقوله. يلا اهو، دول بقى يا سيدي شويه الصدق اللي هيتشوحوا وينزلوا على وش الفول عشان ياخدوك لكوكب عمرك ما رحته قبل كده. الصدق في مطعم عم بقالي حاجه تاسعه خالص. يلا نبدا الكلام يا جماعه. هو ده الكلام اللي هيحصل دلوقتي. الفول اهي حبايه بحبتها زي ما هي اهي. عايز تهرسها نهرسها لك، نهرس عادي مفيش مشكله. ناخد بقى كده شويه الصدق اللي اتحمروا واتشوحوا واتدحمروا دول، نروح ماسكينهم كده. بص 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 كده. انا هسيبكم انتوا تقولوا لي ايه ده في الكومنتات. يلا بينا اهو اهو. تحب تحط على الفول ده ايه؟ كمون؟ نحط شويه كمون، شويه ملح، شويه ملح. عايز تحط عليه ايه تاني؟ فلفل اسمر، فلفل. عايز تاكله ني حاف هيتاكل. زبده